الرحيم تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وقال تعالى إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا وقال النبي صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم يا أبا سفيان إنكم لتموتون كما تنامون وتبعثون كما تستيقظون وتحاسبون بما تعملون ثم إنها لجنة أبدا أو لنار أبدا وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم ما رأيت مثل الجنة نام طالبها وما رأيت مثل النار نام هاربها أو كما قال صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم۔ میرے محترم بھائیو، دوستو، عزیزو، اس زندگی کو ہم شروع نہیں کرتے اور نہ ہی ہم ختم کرتے ہیں۔